السلام عليكم متتبعي قناة اجي تعرف بشحال. كيف ما ولفناكم فيديو جديد، منتوجات جديدة كنتقيوها، المنتوجات اللي كيكون على اقبال في سوق التجارة الالكترونية. راه كاينين عديد من المنتوجات الالكترونيه، حنا كنحاولوا نتقيو لكم دوك المنتوجات اللي كيكون عليهم اقبال في الانترنت وكيبغوهم الناس في هذا الموسم. وبطبيعة الحال كنذكروا الاسم ديالو وال prix ديالو ديال ثمن الجمله. بالنسبة لل prix بشحال غتبيع كيبقى داكشي عليك انت والقناعة. بالنسبة للمنتوج الاول فعباره عن عصارة الكترونية اللي ال design ديالها زوين وال prix ديالها convenable، ال prix ديالها 65 درهم ولكن ثمن الجمله. وكيف ما كنقول لكم في اي فيديو، اللي بغى الفيديو مثلا يراسلني الواتساب، راه تلقاو في ال description في الوصف ديال الفيديو. واللي بغى معلومات، اللي بغى الجماله فين كاينين في المدينة ديالو، تا هو يخلي لي تعليق ويصيفط لي السؤال ديالو في الواتساب وراني راه الاشارة ديالكم. هذا المنتوج، هذا المنتوج رقم 2، فهو منتوج خارج هذاك العام، ولكن فاش يلا خرج اضرب واحد الشهر ما بقاش في السوق، كاع بنادم كيسول عليه. وفي هذه الفترة هذه خرج المنتوج وكان ب design جديد. هذا المنتوج هذا ال prix ديالو حتى هو زوين وعملي، يعني كاينين الناس اللي كيخدموا على هذا ال niche هذا كيف ما كتلاحظوا في الفيديو كيبين لكم طريقه الاستعمال ديالو. وكيف ما ولفناكم الاسم ديال المنتوج كنكتبوه مع ال prix ديال الجملة ديالو. ال prix ديالو كيبقى ب 60 درهم ثمن الجملة. بالنسبة للفيديو كيوري لكم طريقه الاستعمال، وكيف ما قلنا عاوتاني نعاودو نقولها، اللي بغى الفيديو خلي لي تعليق وراسلني في الواتساب ديالو. والناس اللي كيتفرجوا اول مرة في القناة ديالي ما تنساوناش من j'aime abonner باش يوصلك الجديد في منتوجات التجارة الالكترونية، بالنسبة بطبيعة الحال المنتوجات المربحه، سواء الناس اللي عندهم تجربه في ال domaine، سواء الناس المبتدئين اللي يلاه كي غيبداو التجارة الالكترونية. بالنسبة لل prix اللي كنحط فهو ال prix moyen، يعني كاينين شي جماله اللي كيبيعوا بكثر من هذا ال prix اللي كنحط، يعني ما يقدرش يبيع لك بهذا ال prix اللي كنحط لكم، وربما كاينين شي جماله اللي كيبيعوا باقل من هذا ال prix اللي كنحط. فالناس اللي تلاقاو مع جماله كيبيعوا باقل من هذا ال prix في اي produit كنحط، ما نكرهش يكتبوه ليا في التعليق باش نتقاسموه مع اعضاء القناة، باش يولي عندنا حنا كمجموعة يولي عندنا جمال كيبيع باقل prix هو اللي يولي يتعامل مع كاع بنادم. بالنسبة لهذا المنتوج، المنتوج رقم 3، فكاينين الناس اللي كيخدموا على ال niche ديال ال cosmétique اللي كينقيو الرجلين كينقيو الوجه وداك الشيء. وبطبيعة الحال هذا ال niche هذا زوين، كاينين بزاف الناس خصوصا البنات والمراة وداك الشيء كيخدموا على هذا ال niche هذا بزاف. بالنسبة لهذا ال prix ديالو كيبقى ب 50 بثمن الجملة. والفيديو اللي بغى يخدم عليه ف l'Ads ولا هذا راه يراسلني ونصيفطو ليه. بالنسبة للنمره اللي كانت عندي في فيديوهات السابقين، كيف ما قلت في الفيديو الاخير اللي لحت، فالنمره ما بقاتش عندي. فالنمره الجديدة اللي عندي غنخليها لكم في صندوق الوصف ال description ديال الفيديو. اللي بغى يتراسل معايا ويسولني ولا هذا مرحبا الف مرحبا كيف ما كنديروا في المعتاد. بالنسبة لهذا المنتوج الرابع فهو عبارة عن مكواة كهربائية الكترونية. الفيديو كيوضح طريقه الاستعمال ديالها. هذا المنتوج هذا فهو خارج دابا شي عام وزيادة، ولكن كان خارج بواحد ال prix ديال 90 درهم ثمن الجملة. وكيف ما كتعرفوا ما حد الوقت كيدوز كاينين des produits اللي كينقص ال prix ديالهم، فهذا ولا غير في 60 درهم بثمن الجملة، يعني الناس اللي غيخدموا عليه غيخلي لهم واحد شوية هامش الربح. بالنسبة للناس اللي كيسكنوا في مدن صغرى، يعني ماشي في كازا ولا سلا ولا اكادير ولا هادو ما عندهمش الجماله، ما عندهمش تما الجماله ولا عندهم جماله قلال وداك الشيء، ما كيعرفوا واش الجماله ولا هذا، يراسلوني تقولوا لي اسم المدينة ديالهم في التعليق وراه نصيفط لهم الجمال اللي قريب للمدينة ديالهم، او لا يقدر يكون شي واحد في المدينة ديالهم. هادشي اللي كاين، ولا كان يشوفوا ال prix اللي كنحط باش بنادم ما يزيدش عليهم. الناس اللي يلاه كيغيبداو داكشي يعرفوا ال prix بعدا، كيكونوا عارفين عندهم فكرة مسبقة على ال prix ديال المنتوج. بالنسبة للمنتوج الاخير اللي لحت لكم فهو عبارة عن Moulinex كهربائية كتشارجا، كتقطع داكشي الخفيف كيف ما كتلاحظوا في الفيديو ديالها. عملية حتى هي كاينين بزاف الناس اللي كيحتاجوا بحال هاد، بزاف ديال النساء وداكشي اللي يحتاجوا بحال هاد ال produit ات اللي هما خفاف دغيا، ما يحتاجوش انهم يجيبوا عصارة كبيرة. فكاينين شي ناس كيخدموا على هاد ال produit هذا كيدخلوا به ارباح زوينة بزاف. بالنسبة لهذا ال prix ديالو كيف ما كتلاحظوا في الفيديو فهو 55 درهم بثمن الجملة. كاينين الجماله اللي تقدروا تبيعوا تلقاهم كيبيعوا ب 50، تقدروا تبيعوا ب 60. المهم غير ما تفوتش داك الهامش ديال في ال prix ديال الجملة، ما تفوتش ديك 10 دراهم، كتجي شوية كتنقص لك من هامش الربح ديالك. فمنتوجات منتقات كنعملوا عليها، ولذلك الناس اللي غيلاحظوا اول مرة الفيديو ما ينساوناش من abonner ومشاهدة و j'aime، والله يسر امور الجميع. الى الفيديو القادم ان شاء الله، السلام عليكم.